كانت عندي بزاف ديال الذكريات في هذا المركز، بزاف ديال الذكريات الزوينة الجميلة في الله سبحانه وتعالى. منها يعني كما تشوفوا في هذه الصور، يعني وقفنا مع بزاف ديال الحالات اللي خرجنا منهم التوكال، خرجنا من الامراض السحريه خطيرة جدا. البنات اللي كانوا مساكن يعني مقهورات وتحتقروا، يعني بكل ما تصف هذه الكلمة من معنى، بكل ما تحمل من صفات، يعني الحقره، يعني قهر الجن يجيب الليل يمرضها، يبغي يفسد فيها، يبغي يعري لها حوايجها، يوكلها. هاد الشيء اخوتي تيديروا الجن العاشق، الجن العاشق اخوتي تيدير هاد الشيء. واللي تيقول لك هاد الشيء كدا وطلب السلامة. شحال ديال الناس تبتلى وشحال ديال البنات بسبب الضحك على الناس. واحد الاخت جات عندي واحد المرة قالت لي واش واخا ما نخافش نجلس مع الناس واخا تنشوف الجن؟ قلت لها ما تخافيش، حاجة وحده ما تضحكيش، لا ضحكتي تقدري تبتلاي. ولكن الا شتي شي انسان مريض بهاد الامراض المس وكنتي انت قوي العقيدة قوي الايمان، باذن الله ما يقيسكش، باذن الله، باذن الله السميع، يعني ما تخافش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يشافي الجميع.